قال الشيخ عثمان الخميس في تفسير الآية التي قرأها الإمام وليد مساس عندما قبلته القطة وهو في صلاة التراويح بأحد مساجد الجزائر بولاية برج بواريج. إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون، بمعنى كل الذي عندكم وتعتقدونه ظن، وإن الظن لا يغني من الحق شيئا، إن يظنون إلا ظن، فالظن لا يكفي، لا بد من العلم، فالعلم نور. الظن خاب من يتبعه وهام من لا يعنيه شيء. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. فكيف للإنسان أن يتبع الظن ويترك العلم الذي جاءت به الأنبياء صلوات ربي وسلامه عليهم أجمعين؟ إن تتبعون إلا الظن أي تتبعون الوهم والخيال، وإن أنتم إلا تخرصون. والخرص في اللغة يعني التخمين والتقدير والتقويم والظن. فالله عز وجل يخاطب الكفار: أنتم في معتقدكم كالخارص عندما ينظر إلى الشيء ويقدره لكن ليس يقينا، فالقضية تقديرية عندهم، وهذا غير مقبول في دين الله عز وجل. لا بد على الإنسان أن يكون على بينة. هذا والله أعلى وأعلم. والضجة الإعلامية الكبيرة وانتشار واسع لمقطع القطة والإمام، وحيث وكالات الأنباء العربية والقنوات الأجنبية والمشاهير ومواقع التواصل الاجتماعي تضج بذلك الخبر صعود هرة على كتف الإمام أثناء الصلاة. ملايين المشاهدات وآلاف التعليقات، كلها انبهار واحترام للإمام وبما قام به الإمام مع القطة من تعامل حسن في ذلك المقطع الذي أفسد على الغرب أفلامهم ومسلسلاتهم، حيث وصلت عدد المشاهدات لذلك المقطع أكثر من 2 مليار في أقل من 48 ساعة عبر أنحاء العالم. إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. كل الذي عندكم ظن، وإن الظن لا يغني من الحق شيئا، إن يظنون إلا ظن، فالظن لا يكفي، لا بد من وجود العلم، فالعلم نور. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. فكيف للإنسان أن يتجه إلى الظن ويترك العلم الذي جاءت به الأنبياء والمرسلين عليهم صلوات ربي أجمعين؟ إن تتبعون إلا الظن، تتبعون الوهم، تتبعون الخيال. وإذ قال بعدها المولى عز وجل: وإذ أنتم إلا تخرصون. وإذ أنتم إلا تخرصون بمعنى تظنون وتتوهمون، لأن الخرص أيضا هو الظن والتخمين، لأنه عندما نقول خرص الشيء بمعنى خمنه وقدره.